السلام عليكم، ان شاء الله يصيبكم الفيديو ديالي بخير بصحة جيدة. بزاف بنات بعثوا لي على الشوكولا اللي تخسر لهم يكونوا يخدموا بها. اولا نقطعوها، الشوكولا تتقطع قطع صغار، لازم يكونوا قد بعضهم، ما تخلوش قطعه كبيرة وقطعه صغيرة باش يذوبوا كامل على بعضهم وكامل في خطره واحدة. هكذا كما راكم تشوفوا فيها نقطعوهم قطع صغار يكونوا متساويين باش تسهل علينا العملية. نحطوها في كسرولة ولا طبسي يكون بعيد على الماء، ما يقيسش الماء تاعكم، وابدا ما تخلوش هذا البخار يكون طالع لانه فيه قطرات ماء تخسر الشوكولا. النار تكون متوسطه، خاصة الشوكولا البيضاء حساسة، لازم كي تطفى كي تغلي الماء نطفوه ولا نقصولو ونحطوه، نقعدو نخلطو الشوكولا حتى ونصيبوها ولات lisse نقدروا نستعملوها. بالنسبة اللي خسرت لهم الشوكولا كاين يضيفوا لها الحليب، بصح ما توليش، ما نقدروش نغلاصيو بها، هذه خلاص خسرت ما عندها، نديروا لها الحليب، نديروها comme ganache للحشو، نخلطوا بها معاها المكسرات ونحشو بها. اما بالنسبة للشوكولا بالحليب هنا طريقتين نستعمل. الطريقة الاولى اذا كان طاحت فينا فيها قطرات ماء ولا بخار الماء، هنا نستعملوا الماء الساخن جدا، لازم يكون الماء سخون بزاف، نبقاو نضيفوا بها غير بالعقل حتى ونتعاود ترجع لنا كما كانت. اما الطريقة الثانية هنا لما يخرج الزيت من الشوكولا البارد جدا، كي يخرج لنا الزيت نتاع الشوكولا نضيفوا الماء البارد جدا ونقعدوا نخلطوا حتى وترجع كما كانت. بالنسبة للتدبيره الاخيرة اللي نعطيها لكم هنا، بالنسبة اللي يخدموا les commandes ولا حتى في المنزل، كي تفضل لكم الشوكولا من كل نوع ولا عندكم بزاف الانواع، بيضة au lait بالبندق الاخر، ما تخلطوهاش، دوبوها كل وحده على حده، ومن بعد ديروها في les moules هادوما اللي تحت تاع السيليكون. كي تحتاجوها تكون عندكم حبيبات قهوة تاع العصر حبيتو تزينوا بها ولا تقدروا تجبدوها هكا، كل وحده ديروها في moule silicone وخلوها تجمد. بالنسبة للشوكولا اللي نستعملوها في شوكولا les moules silicone ما نضيفولهاش الزيت ابدا، ما نضيفولهاش الزيت. اما الشوكولا اللي تكلاصي بها عادي، ضيفي زوج مغارف 3 مغارف في 500 غرام نتاع الشوكولا. هنا كي تنحيها وتكون جمدت ديريها في les boîtes، خليها احتفظي بها في الثلاجة حتى تحتاجيها. اللي عنده commentaire، عنده تساؤل، يكتب لي ويحط لي تحت في التعليقات، ان شاء الله نقدر نجاوبكم على كل اسمه باذن الله. كاين فيديوهات خاصة باش نعلمكم كيفاش ديروا مقروط اللوز، تشارك العريان، تشارك المسكر، كل يا وحاب يتعلم كاش حاجة يكتب لي في التعليقات، باذن الله نديرو فيديو عليها. الى اللقاء وبقاو على خير.